داخلين الزرع، يا ربي تسمح لنا يا ربي. المهم معنا الاخ ياسين والاخ سودي كودي. مرحبا، تحياتي للمتابعين ديالك. الاخ سريدي. نعم اخ. الاخ سريدي، عاود لنا شوية على هاد الشيء هذا اللي انت فيه هنايا دابا. ما شاء الله، شو الخيرات موجودين، تبارك الله، شوف. خويا، انا كنتواجد دابا ما بين طريق، في الطريق ديال فقيه بن صالح خريبكه، قريب المقهى ريحانه، طريق ولاد عزوز. مناظر يا سلام، والله الا تبارك الله، هادشي ديال الله سبحانه، شوف. والله الا الخرجه شوف. زوينة مع الاصدقاء. والله إلا ما شاء الحمد الله. لله. الورود، الناس خارجه، العائلة خارجه. ومعنا السياسيين هنا. يا سياسيين، كيفاش كتشوف هاد المناظر اخويا؟ شحال هادي باش افتقدتي هاد المناظر؟ اشتقينا لهذا المنظر هذا واشتقينا لهذا المناظر، تبارك الله. اخر مرة شتي هاد المنظر هاد شحال تكون؟ شي 7 سنين. سبحان الله العظيم. الحمد لله، كنشاهدوا الناس خارجه، الناس تبارك الله. شوف شوف. مؤخرا. شوف شوف شوف، خلق الله، هذا خلق الله. هاد الشيء اللي شكرا اللي كان سبب في هذه الخرجه هذه، كنبغي نقول ليه شكرا بزاف، خرجتينا من الظلمات وجبتينا.